مساء الخير عليكم. Bonsoir tout le monde. مرحبا بكم sur ma chaîne Maëryse sans gluten. Aujourd'hui inchallah رايحه نبارطاجي معكم واحد الكاطو. Il est très facile et puis des petites quantités des ingrédients سهلين ويخرج هذا الكاطو مليح. و c'est un gâteau sans gluten هايل معسل. Pour les ingrédients au fur et à mesure نخدمو au fur et à mesure نقول لكم عليهم هكا باش نربحوا الوقت. ناخذ ان ريسيبيون كيما راكم تشوفوا. فوالا لو ريسيبيون هذا واش راح نحتاجو. انا حندير اون بيتيت كونتيتي واللي حبت توجور دير دي كونتيتي كبار ما عليها غير تضعف المقادير وهكا تتحصل على كميه كبيره. بور سو غاتو لا رايحين نحتاجو 2 œufs. فوالا نحتاجو 2 بيضات. فوالا نفقس 2 بيضات نتاعي récipient. البيضة الثانية 2 œufs. voilà نحتاج 2 œufs. c'est une petite quantité mais تخرجنا avec les 2 œufs تخرجنا une quantité لاباس بها. les 2 œufs نتاعنا واش رايحين نحتاجو هنايا استعملت سكر التمر. c'est le sucre des dattes. سكر التمر راه موجود راه يتباع اي بي الحلاوه نتاعو الي ناتوريل ماشي كيما لو سكر. ميم اللي ما عندهاش سكر طب تقدر تستعمل سكر عادي. فوالا نديرو 1 verre de sucre de date. فوالا لا ميم ميزور رايحين نحتاجو دقيق الذره ماشي فرينة الذره دقيق الذره. نحتاجو لا ميم ميزور لي ميزورينا بها لو سكر نديرو دقيق الذره. فوالا وسي رايحين نحتاجو من بعد نخلطو كلش مع بعضو ماشي شرط يعني نخلط ندير كاع المكونات تاعي ابخي نخلط. رايحه نحتاج اوسي لهنايا انا درت جوز ولوز كونكاسي ماشي رقاق بزاف. اللي حبات تطحنو رقيق تطحنو اللي حبت دير كاوكاو محمص تانيك الكاوكاو كيكون محمص افيك لو ميل باسكو ابخي نعسلوهم يدون ان تري بون غول الكاوكاو مع العسيله. سينون فو فيت هكايا تاخذوا انا خذيت كمشه صغيره تاع جوز ولوز يجي تري بون خليته كونكاسي. لو ميم فير اللي درت بيه لو سكر ودقيق الذره درت بيه جوز ولوز ان فير. لا ميم ميزور اللي عبرت بها لي زانغريديون اللي مقبل ندير ان فير دو لويل كاس زيت كيما راكم تشوفوا. سي لي ميم ميزور العبار اللي تعبروا به السكر هو اللي تعبروا به كلش. فوالا انا نحب نزيد الا ما حبيتوش ديروا مبشور القارص ولا ما ديروش باسكو ابري كي نعسلوه في العسيله رايحين نديروا المزهر يعني سي بون تروح لنا ديك البنه تاع البيض. سينون زيدوا مبشور القارص يجي تري بون. فوالا كنت انا بشرت القارص. فوالا سي تو نخلطو كلش. فوالا ندخلو كاع المكونات مع بعضها. فوالا سي ان غاتو يجي هايل ديليسيو دايوغ ينفع ميم سهرة رمضان باسكو معسل وخفيف. فوالا نخلطو بيان لي زانغريديون تاوعنا. فوالا ريغاردي كي نديرو لو سكر دادات يجينا كوم اون بات باسكو يعاون على التعسال اي تو خير من السكر العادي اي بي عنده حلاوه طبيعيه. مي الا ما عندكمش استعملوا السكر العادي. ما ملي ما تحبش تكثر السكر دير غير اي اون دومي ميزور تاع لو سكر با فورسيمون اون ميزور. فوالا نحي هذاك من الفوي باسكو مانتونون رايحه نستعمل يدي. ريغاردي بيان واش حندير دوكا رايحه نطم بفارينه الذره. فوالا لا فارين تاع الذره رايحه نطم بها. بون لا كونتيتي ما عنديش تاع لا فارين حتى نتحصل على اون بات متماسكه. فوالا نستعمل 10 غرام تاع لا ليفور شيميك سون غلوتين بيان سور ou bien un sachet un petit sachet تاع لا ليفور شيميك. فوالا توجور لا ليفور شيميك نديروها مع لا فارين. فوالا نزيد شويه فارينه. فوالا في هذه المرحله جاسبر كو راكو تشوفوا مليح نبدا نطم كامل المكونات بيدي. فوالا ندخل ديك لا فارين حتى تحصل على اون بات متماسكه.
Voilà. Regardez bien. انا كنت طيبت من قبل كاطو هكا باش نربحوا الوقت ونوريه لكم، نوريكم كيفاش نديروا الشكل نتاعو، كيفاش نعسلوه بعد ما يطيب باش نربحوا الوقت. Et puis مرحبا بكم sur ma chaîne Maïris sur sans gluten et sur ma page aussi intitulée Maïris sans gluten. C'est نفس الاسم تاع لا باج هو تاع اليوتيوب، لا شين يوتيوب. مرحبا بكم. فوالا نجيب لا فارين حدايا، فوالا نزيد لا فارين بتي بتي حتى تحصل على اون بات، فوالا بشويه حتى نشوف لا بات نتاعي راهي مليحه. فوالا regardez avec la couleur اللي مدها لنا سكر التمر، يمد لنا une très belle couleur le gâteau. فوالا جو راماس راهي بدات تنطم لي، خصتها شويه تاع لا فارين حتى تولي ما تتلاصقش بيدي. فوالا voilà regardez elle se détache facilement parce que بدات تنطم. voilà c'est un gâteau هايل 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 يعني فريمون سيوه. et puis خرجت la quantité اللي درتها c'est une petite quantité avec 2 œufs برك، مي تخرج لي واحد لا quantité فريمون هايله، تخرج لي حتى 25 30 des petites rondelles. donc نديروهم ونشوفوهم aussi. je préfère que نغسل يدي ونرجع لكم. voilà c'est un gâteau هايل ومليح بزاف، يمشي مع رمضان، يمشي مع لو تي مع لو كافي. et puis ديرو dans une boîte يشد لكم ما يفسدش. voilà وهذاك لو بو تاع اللوز والجوز معاه يجي هايل. ميم لي كاكاوات بيان محمصين مليح مرحيين ولا كونكاسي، دو بريفيرونس كي ديروا الكاوكاو ريحيوه مليح. فوالا فوالا راني رجعت لكم. فوالا سي بون ريغاردي كيفاش نطمت. فوالا هادي ليتاب سا سوفي لا فارين راهي جاتني هايله سوا. ريغاردي نطم كامل. فوالا فوالا نطم كامل واش عندي في لو ريسيبيون تاعي. فوالا regardez très bien. شو على واش تحصل على اون بات هايله ما تلصقليش في يديا. سي بون هنا نعرف بلي لا بات نتاعي الي بون ما خصهاش فارينه. داكوغ او ميم طون راني شاعله لو فور نتاعي ا 180 دوغري، نشعلو من الفوق ومن التحت كل وحده ولو فور نتاعها. الا عندكم ان فور لي شعل غير من التحت شعلوه، ابخي حمروهم من الفوق، سي كون فو فولي، كل وحده تعرف الطياب تاع لو فور نتاعها. فوالا لاباط اللي عندي، فوالا نحطها دو كوتي. فوالا جيسبر كو راكو تشوفوا، لا جيسبر نحط لهنايا. فوالا هنا ناخذ لو بلان دو طرافاي نتاعي. فوالا ناخذ شويه فارين هكا باش ما تلصقليش، ندير هكذا شويه تاع لا فارين في يدي، نقرب لكم لو ريسيبيون باش ما تلصقش في يدي. ندير دي بتي بول. فوالا ريغاردي نديرو دي بتي بول اونفيرون واحد 20 غرام، عينكم ميزانكم بو امبورط. فوالا سي ان غاتو هايل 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 يخرج لكم، تقدروا ديروا منها دي كونتيتي وتخلوهم. ريغاردي je forme des petits boules. فوالا شوفوا لا بات كاي هايله ما تلصقش في يدي، اون ديري راهي مخدومه بلا فارين نورمال. فوالا regardez avec la couleur نتاعها تاع le sucre des dattes. voilà voilà je forme des boules.
ندير لكم quelques-unes. après رايحه نكمل لو ريست هكا باش ما تكونش لا فيديو طويله باسكو توجور ما نحبش هذيك لي فيديو اللي فيهم لو مونتاج. جيم بيان كو هكذا ستادير وحده كي تحب دير هذا لو غاتو تشوف معايا لا فيديو ديريكتومون وتخدم يعني بو امبورط. فوالا نحيو هذا دو كوتي ناخدو ان بلاطو اللي يروح لو فور. فوالا توجور نديرو لو بابي كويسون تاعنا باش ما يلصقش. Regardez مليح واش نديرو. فوالا مي بولات مي بتي بولات. ندير شويه لا فارين سون غلوتين باش ما يسقليش. توجور ندير في يدي انا نخدمهم هكا. فوالا سي دي بتي بول. فوالا جو في كوم سا. اللي تحب ديرها تفتحها ابخي دير بالطابع ولا سي نورمال مي هذه سا فاسيليت يعني ما نحتاجو لا طابع لا ريان دو تو. فوالا توجور ندير لا فارين في لو بلون دو طرافاي نتاعي. فوالا جيساي دابلاتي شويه نخدم هكا بيدي. تحبوا ديروهم اوفال تحبوا كيما تحبوا. à l'origine هذا لو غاتو سي ان غاتو ترك يخدموه معسل يجي معسل فيه اللوز والجوز اي تو اي بي يعسلوه ويجي فيه لو غو تاع قلب اللوز. يجي فيه غو هايل تاع قلب اللوز سورتو ابخي العسيله نديرو لها المزهر الوغ يجي فيها ان تري بون غو. فوالا فوالا جابلاتي. فوالا ما مانيش ندير لا فارين ريغاردي ما تلصقش مي معليش اللي تلصق لها اللي ديرو بور لا بروميير فوا جو بونس من الخير دلو دير لا فارين باش ما يسقلهاش في لو بلون دو طرافاي تاعها. فوالا نمسح لو بلون دو طرافاي تاعي. ريغاردي على واش نتحصل. ريغاردي درت انا حبيبات ابخي رايحه نكمل لو ريست سي جوست باش نوريكم. فوالا رايحه ناخذ حبه بيض. فوالا ان نوف كو لو جون دوف ناخذ كو لو جون دوف. فوالا فوالا ناخذ لو جون دوف. ابخي رايحه نديرلو كل واحد واش يحب يدير. كاين اللي يحب يدير الحليب كاين اللي يحب يدير الماء. انا جو بريفير ندير شويه قهوه. فوالا شويه قهوه كحله طيبه. فوالا ناخذ ان بانسو. فوالا فوالا نخلط لو تو سي جوست باش نحي هذاك لو غو تاع البيض اي بي سا دون اون كولور هايله. فوالا ناخذ لو بلاطو نتاعي الحبيبات اللي خدمتهم ابخي رايحه نكمل لو ريست. فوالا جو باديجون. فوالا فوالا نجوز عليهم كامل. ريغاردي تحبوا ديروا الجوز اللوز من فوق يجي هايل اوسي. فوالا انا الحبات اللي خدمتهم ما درت لهمش مي هادو دوك نديرهم. فوالا اون فورشيت ناخدو اون فورشيت. جيسبر كو راكو تشوفوا مليح. ريغاردي واش ندير بلا فورشيت جو في كوم سا. فوالا بلا فورشيت ديروا الشكل اللي بغيتو سي جوست باش كيطيب يمد لنا اون تري بال كولور شكل مليح. فوالا ريغاردي انا اللي كنت طيبتهم درت لهم غير هكذا هذا الشكل مي سينو نقدروا ناخذوا هكذايا كيما راكم تشوفوا. نقدروا نديروا نص حبه جوز لوزه اوسي. فوالا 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 كيما راكم تشوفوا سي كوم فو فولي. تحبوا كيما كيديروا له البيض ديروا له من فوق كونكاسي لي زاموند كونكاسي سي كوم فو فولي. ريغاردي واش نتحصلوا. هذا نديروه يطيب ا 180 دوغري يطيب حتى يحمر لنا. وانا الفوق تاعي شاعل من الفوق ومن التحت يحمر كي من الفوق كي من التحت او ميم طون ابخي نخرجوه.
اون فوا نخرجوه من لو فور. انا كنت طيبت ديجا حبات باش نوري لكم. ريغاردي شوفوا كيفاش يطيب. ريغاردي يجي هايل. شوفوا كيفاش يحمر. حنا لو غاتو نتاعنا يكون سخون، خرجناه من لو فور ديريكتومون. باغ كونطخ العسيله نتاعنا نكونو خدمناها على ميزون خير ومليح. الوغ العسيله نتاعنا واش نديرو لها؟ نسخنوها بون تكون سخونه هكذايا. اون فوا نسخنوها نحوها من لو فور، نحوها باردون من فوق النار، نديرو لها المزهر. فوالا نديرو لها المزهر. C'est-à-dire نديرو في هذه لا كونتيتي. باغ اكزومبل جو مي 2 à 3 cuillères à soupe تاع مزهر. فوالا ندير 2 à 3 cuillères à soupe تاع مزهر. علاش قلت لكم يجي فيه البنه تاع قلب اللوزه؟ كيما نعرفوا المزهر القلب اللوز لازم له المزهر، الوغ يجي فيه لو ميم غو ويجي هايل معسل. هكاك لو غاتو نتاعنا سخون نرميوه في ذاك العسل بارد. فوالا. سينون لو كونترير، الا كان العسل نتاعنا سخون الا كان العسل نتاعنا سخون لو غاتو لازم يكون بارد، ما نديروش سخون في سخون. فوالا نخليوهم واحد 2 مينوت يتشربوا ديك العسيله. ريغاردي العسيله نتاعنا ثقيله شابه. اون اوتر ان شاء الله اون اوتر فوا في ان اوتر فيديو رايحه نوري لكم كيفاش نخدم العسيله في ميزون. فوالا كيما راكم تشوفوا نخليهم يتشربوا، نخليهم واحد 2 مينوت هكا يتشربوا. فوالا نخليهم يتشربوا دو كوتي. فوالا انا كنت وجدت من قبل دي غاتو عسلتهم هكا باش نربحو توجور الوقت. نجيبهم لكم نشوفوهم بعد ما طابو. يعني فريمون سيوا هذا لو غاتو راهو هايل ديليسيو. ريغاردي بعد ما طيبتهم، ريغاردي بعد ما عسلتهم يجو هايلين مانيفيك. حبيت نقسم لكم وحده. ريغاردي ميم هذاك لي فيسور اللي يجو من الفوق يجو هايلين. فوالا فيهم لو غو تاع قلب اللوز، يجو رايعين. نقسم لكم وحده باش تشوفوا. ريغاردي تجي معسله من الداخل هايله. فوالا هذا واش حبيت نقول لكم. بالصحه والراحه. جيسبر كو تجربوه. شاركوا في القناه مايريس سون غلوتا. فيزيتيو ما باج مايريس سون غلوتا. هكا اي حاجه تحبوها راسلوني وان شاء الله الحاجه اللي نعرفها نوريها لكم. ما عليكم غير تشتركوا هكذا ان شاء الله ويوصلكم كل حاجه جديده. ويلي تري فاسيل ا فير وهايل ويليق بزاف برمضان. بالصحه والراحه ان شاء الله تاكلوه وان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. اي ميرسي اون فوار على بروشين فوا ان شاء الله.